بالأمس طارت إلى فلسطين فاجعة مرة، حزن عارم في كل بقعة من فلسطين انتشر، سماء تحمل معها مطرا أسود. فبالأمس إعدام أمير بغداد قد وصل الخبر، رجت فلسطين رجا لا يكتب ولا يوصف، بات الصمت دموعنا دمع من القلب قد انهمر. قد أبكانا موتك يا رجلا نعرفه، دق الحزن بيوتنا وقلوبنا وحجارتنا والشجر. جيوش إلى أرض العراق زحفت من بعيد تحمل الموت معها، ملاجئ العامرية ضحيتهم، جريمة قد ارتكبوها ولن تغتفر. على أرض بغداد اجتمع الجياع دون خوف، فأي دولة عربية اليوم ستخيف التتر؟ صدام يعدم، صدام يا أيها الوطن العربي يعدم، ولحظة إعدامه لا سمع لدى الزعامة العربية ولا بصر. يا أيها الزعيم العربي انظر جيدا، أليس صدام من صلب العروبة ومنك انحدر؟ ألم يزرع النصر الشريف في أراضيكم؟ ألم تأكلوا وتشربوا؟ ألم تقطفوا الثمر؟ تركتموه وحيدا يعدم، ألهتكم الدنيا. أجل، فلا بد للعيد من لهو ومن سهر. يا فلسطين افخري، ارفع الرأس برجل شريف، رجل ضرب إسرائيل بصاروخ من بغداد إلى فلسطين عبر، رجل ضج قض مضاجع اليهود وأرعبهم. فمن صدام ونصر الله خذ العبر. صدام حسين قتلوك غدرا لا رجولة منهم، فحتى من أعدمك خلف القناع استتر. ظنوا أنهم ربحوا قتلك فضجوا فرحا، حسبوا أنه عند موتك يكون القتال قد توقف واقتصر. لا لا يا من على جسد صقر العرب قد اجتمعتم، ففي الفلوجة رجال، لن يفيدكم منهم حرص أو حذر. ففي بغداد وبعقوبة والفلوجة أسود زأرت، أقسموا بأن يثأروا لدمائك، فالغيث بدأ قطرة ومن ثم انهمر. يا حجيج مكة، يا حجيج مكة صوب بغداد ولوا وجوهكم، فبغداد اليوم قبلتكم، فصوبوا نحوها اليوم النظر. يا حجيج مكة قولوا، يا حجيج مكة قولوا، أشر الحق كسيف يقطع. يا حجيج مكة قولوا، أيجوز قتل مسلم في ليلة عيد منتظر؟ يا حكام العرب قولوا، يا أمراء النصر قولوا، فمن غيركم لقتله قد خطط ولقبره قد حفر. يا جبناء الأمة، يا جبناء الأمة، ألا تجروا على صراخها؟ فقسما حدادا على موته حتى النور قد انقطع من القمر. ألا يا أمة عربية، قد رضيت عنك، قد رضيت عنك غرف البيت الأبيض، أما هزكم غضب رب السماء والأرض ورب البشر؟ أليس بالغريب عنكم، ليس بالغريب عنكم كم كان ثمن صدام عندكم؟ كم كان ثمن صدام عندكم؟ فهل يا ترى من غضب السماء هل من مفر؟ هل يا ترى من غضب السماء هل من مفر؟ هل يا أمة عربية، هل من غضب السماء هل من مفر؟ الدم ده دمي،
دم الطيني والحضن ده.